بحثنا المستمر ولسنوات طوال عن كل جديد يهم فهد الأطلس المختفي قادنا أخيراً إلى منطقة أم البخت وزاوية الشيخ الجديرتين بالاهتمام والاستطلاع. غير أن ما صادفناه من آثار أيتيمورية كثيرة متناثرة هنا وهناك استمالنا بقوة جاذبيته واستفز فضولنا لاستكشاف مكنون هذه القبيلة البائدة. قبيلة يلف تاريخها قتامة وغموض سوى ما يزيله من بقايا معمار فارع منهار، إلى جانب ما يحكى عن هذه القبيلة من صيت الصلافة والجور في حق الجوار، إلى أن استؤصلت شوكتها بالتهجير قسرا إلى ضواحي مراكش جنوبا. لكن تلك القبيلة لم تترك من شواهد مادية دالة على تاريخها غير بعض من مآثر تليدة صامدة تنادينا وسائر المستكشفين والدارسين من بعيد. ولا يزال سفرنا متواصلاً لاستكشاف هذه الأصقاع البختية. هذه المرة اقترح علينا السيد رشيد بوصبري من مجموعة الاستغوار والاستكشاف والرحلات الجبلية بزاوية الشيخ الاقتراب من معالم مخلدة بأجراف أزغار على مقربة من وادي أم الربيع.
مآثر لا تخطئها سهام الشك حول انتمائها البختي القديم، مثلما لم يفقدها طول العهد أنفاس ذكرى محفورة في أعماقها عن بصمات الإنسان البختي القديم. المخازن ديال تسنفيت شتي كي دابا شتي كيفاش تبناو داكشي تما ملي كانوا ملي كانوا تيدوزو مارط واش كانوا تيديروا العواد في القبيل. شوف كاين واحد النيفو هنا ونيفو الاخر الفوق ونيفو هنا دابا هادو راه كلهم بنايات من هنا، دابا كل غار دابا فيه البنايه ديالو وغادي سير كاع هاد لافالي كلها، هاد لافالي كامله، وكاين واحد الكاف تما فيه الداخل فيه البيوت مبني من الداخل البيوت كاع غادي نمشيو ان شاء الله دابا نشوفوا. وهذيك البنايه دابا هي الوحيده اللي هي صعيبه، عندك هذه وعندك وحده اللي هي، وكاين شي وحدينات صغار هنا في الجنب، وكاينه وحده راه هي هنايا حتى هي صعيبه. وما كاينش في المنطقه شي واحد اللي راجل كبير في العمر اللي يكون دابا الناس الكبار كاع اللي كانوا عارفين هاد المصايب اللي كانوا تيسمعوا ما هما راه موحد سيكلوا. دابا هادشي غير من جد لجد، واحد تيعاود واحد القصه ديال هنا. هذا النموذج في الإيواء إلى هذا الشكل التضاريسي بموقعه المنيع وبقربه من مصدر مائي هائل غزير يدل على عراقة الإنسان البختي الأول بهذا الفضاء الواسع. رغم المصادر القليلة حول ماضي هذه الأرض، فإن تأمل دلائل تاريخها من صنف هذه المعالم يحيل على تاريخ ضارب في القدم قد يرجع بنا لما قبل دخول الإسلام إلى بلاد المغرب. ومن أفواه الرجال الحاليين عن أسلافهم ومن تصانيف قلة من المؤرخين تحصل احتمال انتساب هذا المجال لقبيلة أي تيمور المنتمية جغرافيا على الأقل إلى الكتلة الصنهاجية الواسعة الانتشار، قبيلة استطاعت استغلال هذا المجال الثلاثي الوحدات التضاريسية في شكله الجبلي والديري والأزغاري كذلك. هاد البلاصة هادي بحال كتي ممر، اي باساج هذا وكيدوزو من واحد الممر من ليه واحد الممر مسدود، انت غتشوفو كتدخل وتخرج من الجهه الاخرى. ممرات بحال هادوك الناس اللي كانوا ساكنين في هاد المخازن هنايا، يعني هذا كانوا تيستعملوه كممر. كان الماء وكان الحوت، لان كانوا هما صيدوا الحوت، كانوا هما كيعتمدوا على الحوت ويعتمدوا على الحيوانات، صيد الحيوانات. زين نحاولوا باش نطلعوا من هنا، لان باقي هذا هو كان ممر غير مع عوامل ديال الشتاء وسميتو سير الله حاط هذيك كمان يطلع. هذا هو الممر، شتيه الدخله ديالو هنا. دابا كيدوزو من لهيه وكيجيو كيدوزو من هاد الممرات هادو. هاد البلاصه هادي كلها عامره ممرات من هاد الجهه ومن الجهه الاخرى. زين هادوك الناس دابا اللي كانوا ساكنين في المخازن، هادوك المخازن اللي قدامنا اللي غادي نشوفوا هنا كيدوزو من هنا كيدوزو الممرات ديالهم. شوف واش كيدوزو من هنا كيتخزنوا على حسب ديك الساعه. كان شوف واش كانوا كيخافوا من دوك الوحوش ومن النموره والسبوعه في ذاك العهد، ولا كان الهجوم ديال العدو بحال هكا، كانوا تيستعملوا هادو ممرات سريه. ماشي كان يهود الماء طالعوا كيدوزو من هنا. النيفو خاصك الماء نيفو الماء طالع، ماشي بعيد يكون نيفو الماء وكانوا تيدوزو من هنا. ماشي بعيد، ماشي بعيد. لا التاريخ باش غتمشي فيه بزاف ما كاينش المعطيات والو. خاص دابا الناس الكبار اللي كانوا ماتوا كيعاود لك واحد من واحد شي تيعاود لشي. ما بقاوش كاع دوك الناس. فين هما راه الله يرحمهم مساكن ماشي في السلاح فاش كيسكنوا شي كيدير شوف الشحو غادي مع الفوتو طالع. وهاد الممرات هادو يدل هذا النوع من العيش الشاق الضنيك على استحضار ساكنته الأوائل للبعد الأمني ظالمة أو مظلومة في اختيار مراكز عيشها خلال فترات من تاريخ منطقتهم، سواء كان ذلك لأجل تأمين مجالها الحيوي بالدير أو بالأزغار أو بهما معا.
وهو العامل الذي دفعها إلى السعي الحثيث لمراقبة الطرق والمسالك المؤدية إليهما. دابا منين دزنا من دوك الممرات دابا تنبداو اخر ممرات هما هادو وكندوزو على الكهوف. شتي فوالا دابا حفروهم وتيبنيو فيهم. هنا هنا كيديروا داك على حسب الروايات. هنا زعما كيديروا تيتخزنوا فيهم كيباتوا فيهم على حسب داك الشيء اللي بحثنا حنا من اللي سكننا من الناس الكبار ولا يعاودوا على حسب هذا التسميه. كانوا كيحفروهم عاد يسكنوا فيهم. تيحفروهم دابا هادو راه باين محفورين. دابا هادوك الاخرى ها هي الفوق فهمتي. عاد غادي نوصلوا للبلايص اللي هما فيهم باقي فيهم الاثار، باقي فيهم الاثار البني. ما فيهمش الاثار د الحفير. ولكن باش كانوا تيحفروه ما عرفت بقاش انت كتشوف راهم دايرين مصوبين فينين. راه دابا كاينه وحده جوج ثلاثه اربعه. انا شاك فيهم شي واش محفورين هادو. وي شاك فيهم واش محفورين. ما عرفت باش كانوا تيحفروا داك التفي. ها الاخرين هما الفوق. شوف واش بالك اسي الحسين دابا هادشي غادي يكون محفور ليه لان داكشي الفينيسيون تقريبا متشابه. غير ما كاينش زعما الاثار ديال الحفير. لا غير هو دابا هذه كتشبه هذه كتشبه كيفاش زعما اش غادي يكون فهمتي. شوف الطريقه باش كانوا تيحفروا ما كانوا تيحفروا دوك تيديروا الحجره صحيحه وتيضرب بها بحال هكا فهمتي. لا تيدير حجره وتيصوب بحال شكل مطرقه بحال داكشي ديال داك الانسان القديم وكانوا تيحفروا. هنا دابا وصلنا لهاد البلاصه. دابا اول وحده كنلقاوها انها مبنيه. شتيها دابا تما كاين العواد ومبنيه. هذه دابا راه بناوها هذه مبنيه هذيك باينه بحال داروا واحد السور وقائي. شوف واش كان وديال العواد باش كانوا كيطلعوا. يمكن واقيلا واش كان شي ممر من هنا اولا كيما قلتي النيفو ديال الواد كان الواد شي شويه بحال قلتي طالع. دابا راه غادي نزيدوا لقدام غادي نلقاو واحد الكاف مبني من الداخل فيه البيوت. مبني من الداخل فيه البيوت. علاش هاد التيوات السي رشيد؟ هاد التيوات هادو واقيلا دايرين البومباج ليه. راه كاين الخطاء الدوره راه كيزم ليه غادي يمكن دايرين البومبات تما باش كيسقيو دوك الفيرمات الفوق كيطلعوا الماء. وهذا واحد الكاف مبني من الداخل فيه بنايات للداخل بحال البيوت. قلتي فيه البيوت هذا؟ فيه البيوت للداخل هو كان تيسكنوا فيه. ومن بعد هذا ساهل تطلع ليه ماشي ساهل. هذا غادي نطلعوا له نورمال عادي ما كاينش مشكل فهمتي. غير كاين بعض البنايات هنا بحال هكا تعاود الترميم. جاو الناس من بعد جاو دوك العزابات يسكنوا فيهم كيديروا الماعز داكشي من وراء داكشي ديال داكشي القديم اللي كان. شفنا التراب بيوت هنا وي تراب والجير قاصح تراب والجير بحال الحجر. والطريقه باش كيبنيو زعما داكشي متقون محطوط متقون وراه غادي داخل بحال هكا. شتي هنا ها هو هذا شنو هو الاستعمال؟ واش كيسكنوا ساكنين هنا ولا غير كيستعملوا؟ شوف شي الطريقه باش كانوا تيبنيو شي طريقه زوينه. شوف هنا كيدير بيت مورا بيت. بيت ورا بيت. واحد الاخر داخل. شوف هذه واحده اخرى كبيره. هذه كبيره هذه بيني هذه حتى هي من الداخل بحال قلتي فيها مفروقه على جوج. مفروقه على جوج. قلتي دابا جوج بيوت هنا. وعندي كيفاش دابا كانوا تينعسونا كيفاش كانوا تيسكنوا كيفاش ماشي مضيق. شوف هذه هاي اخرى هنايا حتى هنا حفروت ما كاينش شي حاجه مزيان. هذه مقسومه على جوج حتى هي على جوج. حتى هي على جوج كدايره. هنا واحد المنظر المنظر هنا عجيب كيشوفوا في الربيع. منظر واعر. شوفوا زوينه هذه. هاي منظر رائع. واد المربع هيا كاين قص الماء. لا كاين قص الماء كاين قص. هو كيبان كاين قصوه دابا دابا من البرج. راه غادي دابا النيفو ديال الموت ينزل. غادي كاين قص واحد القطار غادي يحبس.
شنو هو هذاك الشلال؟ هذاك ديال التصفيه، كاينه التصفيه هنا الفوق ديال واد الحار. التصفيه د واد الحار وكتكب هنا كتكب هنا كتكب في الواد. تصفيه تيصفيوه ويتريتيوه ويمكنوا تيطلقوه باش ماشي نورمال داكشي يتلاح في الواد. الطبيعه الصوت دار ليه شي ريسيكلاج ماشي هكا. دار ليه الريسيكلاج يتعاود. دابا هذاك الشيء برودوي شيميك غادي يقتل كاع الحيوانات اللي كيعيشوا في هذا الماء. اللي كيعيشوا هنايا. لقد لجأ الأيموريون البختيون الأوائل وخلفهم من بعدهم إلى استغلال المناطق المرتفعة ليتحصنوا بها من هجمات الخصوم وكل الكيانات المعادية. جيتوا السي الحسين هنا واحد البنايه هنا وسط هذا الكهف هذا. فأقاموا تجمعات أملتها ظروف اجتماعية واقتصادية وأمنية وسياسية فرضتها حالة الفوضى وانعدام الأمن في حقب من تاريخهم ومن تاريخ البلاد ككل. عامل طالما حمل معظم أمازيغ شمال إفريقيا على الالتجاء إلى مثل هذه الملاذات في بناء المخازن والحصون وعلى نفس المنوال الذي شاهدنا عينة منه هنا. تلك هي عقيدتهم المتوارثة من خلال ثقافتهم المشتركة في اتخاذ كل ما هو قادر على حمايتهم وحماية موروثهم الاجتماعي والحضاري، وهو ميراث سلوكي يعبر عن نزوع دائم نحو الاستقلالية وعن تقليد متوارث في التضامن بين بعضهم البعض وبالاتحاد مع الأماكن الوعرة وفي ظل حمايتها. كاين شي حاجة ثانية هنا شي وهنا واحد الكاف هنايا واش كانوا كيحطوا فيه شي حاجة لداخل هنا. شوف هادشي كاين محفور صح محفور هادشي. وقيلا هذا كانوا تيخدموا فيه التبن شي اثر ديال التبن شي تحت الارض التراب غادي نخرج نشوف واش هادشي التبن هو التبن تحت التراب شتي تبدل لي اللون ديالو. اللون ديالو كيولى دابا انا شكيت بحال دابا هذا التبن هذا كانوا تيخزنوه هنا دابا وتيديروا عليه التراب بحال هادشي دابا اللي كيديروا دابا جديد تيديروا النذر ديال التبن وكيعمروه بالغيس من الفوق باش يبقى محافظ على التبن. ولا هنا لا هذه الطريقه واقيلا يمكن دايروها. التراب اللي شتي دابا غير الوقت الزمن اللي دار ليه هكا. دابا على حسب تقريبا ملي كيديروا التبن هنا داكشي تيبغي البروده باش يبقاو ديما محافظين على العلف ديال البهائم ولا الكذا كيحافظوا عليه الزمان وداك الشيء اللي كاين. واخا غادي نمشيو نشوفوا واحد شي بنايات يعني ثاني معلقه ماشي مخازن معلقه في الجرفه هنايا. مخازن معلقة من غرف عتيقة الطراز نحتتها أنامل الذين عبروا تاريخ أمازيغ الأطلس الأوائل. ساكنة خلفت مخزونا لا بأس به من الفن المعماري المدون فوق المبني أو المحفور من هذه الصخور، ومآثر تركتها تجربتهم الإنسانية بمختلف حالاتها فوق أراضي هذا المجال البختي المضطرب الهادئ حسب الأطوار التي مر بها أو حسب الأدوار التي لعبها في محيطه. ندوزو من هنا باش نمشيو نحاولوا نطلعوا لدوك المخازن اللي الفوق هنايا. نجي من هنا الصورة بحال شي حجر يطيح ما عرف واش بنايه ولا بحال الدروج طالعين. نشوفوا كي نديرو نحاولوا
هذه المخازن المعلقة الغارقة في نعيم العراقة تثير التساؤلات حول قوة عزيمة أمازيغ المنطقة القدامى الذين تفوقوا بعبقريتهم وبإقدامهم في بناء وتسلق السلالم والأدراج على جنبات الأجراف. اليوم تهاوت تلك السلالم وتلاشت معالمها، واضطرتنا لاستخدام معدات التسلق الحديثة لأجل الاقتراب من المنيعة منها. حاول تقرب علينا باش تشدني. طلع برا. سير دابا لهي. هاك على كورد. شوف على كورد. صافي سي بون. شوف هنايا كيفاش تبناو هادشي راه عجيب. شوف السي حسين دابا هنايا شتي هادو المخازن. هنا راه العجب كاين هنايا. ها دورو مخازن. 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 وكيديروا هنا حتى داكشي النحل. النحل زعما؟ شفنا هادو بحال هادو في الجنوب المغرب. كيديروا لهم بحال كيديروا فيهم داكشي النحل ولكن هادو باين بزاف المخازن. لا هادو مخازن هادو فهمتي. هادو مخازن هادو راه غير دابا شوف دابا غير العامل ديال العلو وما راه ما غتبقى حتى حاجه كلشي غادي يمشي. فهمتي لا دابا ما عرفناش دابا شنو واش كانوا تيخزنوا فيهم شي حاجه واشنو خزين واش كانوا تيباتوا فيهم واش ما عرفتش هادشي. نشوف شحال من واحد هنا كاين واحد ها هو واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة 8 9 10 11 12 غير هنا. كاين شي وكاين هذاك العود تما ما عرفتش كانوا تيطلعوا به شي حاجه ولا غير كيطلعوا داكشي ديال الماكله ديالهم. غادي نمشيو نشوفوا الجهه اخرى. شوفوا الجهه الاخرى. شوف هذا التراب هذا باش كانوا تيبنيوه. شوف دابا هذا الجير ولا شنو؟ كون اللون ديالو بحال قوي. ما طيبوه. غنمشيو نشوفوا ليه. هذاك الحيط تما راه كاين حتى هي فيها المخازن وفوق منها. واجهات هذه الأجراف من المباني التاريخية نموذج فريد من طراز فنون العمارة الصخرية، فلقد وجد البناء القديم فيها مادة مطوعة له فبنى بها ونقش عليها بقهر سطحها بالنقر والحز بيوتات تحكي عن حقب شاهدة على حياة القهر وقسوة الظروف التي شهدتها هذه الأرض جيلاً بعد جيل. كيخزنوا داكشي ديالهم هنا. زين ديال الشعير الماكله ديالهم. ملكتنا رغبة جامحة في استكشاف هذه المخازن واحدة تلو الأخرى، غير أن مرافقنا السيد رشيد أخبرنا عن انتظار بقية مجموعته لقدومنا بمنطقة أقا بوها البعيدة عنا، فأجلنا ما تبقى منها إلى فرصة استكشاف آخر إن تيسرت.
كانت أيتيمور وكسائر قبائل مجالها من هذه القبائل الأمازيغية الأطلسية تجمع بين الانتجاع القصير أو الطويل قرب وادي أم الربيع شتاءً وفي المرتفعات صيفاً، كما كانت تجمع بين الاستقرار الدائم أو المؤقت إما في غياهب السفوح العميقات والسطوح المرتفعات أو في قرى نائيات متحصنات. هذه المنطقة سميتها إبوها، وهذا الوادي هنا تيقول لي أقانبوها. من تسنفيت بأزغار توجهنا نحو منطقة أقانبوها بالأدرار مع أعضاء من مجموعة الاستغوار والاستكشاف والرحلات الجبلية التابعة لزاوية الشيخ لاستكشاف مواقع مغارات فريدة في هيئاتها بالمنطقة. ساكنين الناس هنا. ديما كندوز دري صغار. السلام عليكم، لاباس؟ بخير؟ تهنا لاباس؟ بعد مشي متواصل جنب حواشي السواقي والوادي المغذي لها، تفاجأنا وسط فج ببضعة مزارعين وهم يدرسون محصولهم بالوسيلة التقليدية المعتمدة على حوافر دوابهم وعلى فضيلة التضامن فيما بينهم. هذا المشهد لعملية فصل الحب عن القش تحت لفح الشمس وقبالة هذه الأجراف والكهوف يذكر بأنماط بدائية للحياة الماضية، وكأن آلة الزمن تعطلت هنا دهرا من الزمان بحمى هؤلاء الفتية الآوين إلى كهوفهم تحت هذه الجبال. مزيان. كيحيدوا هذا كيبقى لا دابا هذا كيتدرسوا، هذوك تيقلبوا بدوك المداري باش يتدرس مزيان ويتفرق الشعير باش يطيح ذاك الحب، الحب يطيح في الارض على السبوله اون ميم طون تتبن تيتهرس. هو تهرس هو كيجمعوا في الارض دابا ومن بعد شنو؟ لا تيدروا ثاني البرد يدفع التبن والحب تيطيح في الارض. هذه هي الطريقه اللي كيديروا. تيهرسوه بعدا تيهرسوه باش يتستر بحال دابا هكا. دابا هنا هو دابا هنا ها هو شوف دابا هنا غادي ها هو الشعير ها هو دابا الشعير في الارض. اش يدير هو دابا تيجمع التبن تيجمعو فهمتي، تيبقى غير هذا بوحدو باش تيجمع. دابا التبن تيحيدو من الفوق تيبقى هذا فهمتي. هذه هي الطريقه اللي كيديروا لهم، ومن بعد تيبداو يجمعوا داك التبن تيهزوه بهذوك كيديروا. دابا غادي باش يتدرس مزيان تيعرفوه التدرس تيجمعوه ثاني بالمداري والشطاطب. الشطاطب تيديروه بحال العران وكيبداو يدريوه تيكون الريح تيعرفوا التبن، تيدي التبن لهذيك الاتجاه فين مشى هذاك يمشي لهيه تيمشي التبن لهيه. سيدي الناصر شنو هما هذوك تيتسموا بالشلحه اسكنان. اسكنان اش كيديروا؟ تينقلوا بهم دابا باش تيحصدوا في البلاصه فين حاطين. تيديروا دوك النقاط فاش تيكرموا تيعاود يمشيو يديو هاد الاسكنان وتيشارجيوهم تيجيبوهم على ظهورهم من البلاصه فين كانت او لا على البهيمه وتيجيبوهم لهاد البلاصه وتيديروا واحد بحال هذاك اللي لهيه بحال هذاك العران تتسمى هذيك تفه. ديك تفه نهار تيوجدوها باش نهار يوجدوا على الدراس تيجيبوا البهايم ديالهم لهاد البلاصه النرار كاع النرار تتبدا العمليه تاع الدراس. وكاينه واحد القضيه سي الحسين، يعني صعوبه التضاريس هي اللي خلات هاد المسائل التقليديه تبقى. يعني صعوبه التضاريس في المنطقه هذه، يعني ما كايناش الطريق، ما كاينش من يدوز الماكينه ومن يدوز التراكتور وديك الكوخوت اللي تيقولوا كيدرسوا بها، هي اللي كتخلي هاد العوامل كلها كتخلي باش انك تحافظ على هاد التقاليد ديال الحرث بالمحرات التقليدي اللي كيجروه البهايم، والحصاد بالمنجل التقليدي ياك، وزيد عليها الدراس التقليدي بالبهايم. ودعنا هؤلاء المزارعين النشيطين وسط هذه الكمشة من الشعير،
باكورة كل كدهم خلال العام، ليرفلوا في نعيم بركة محصولهم المتواضع، وليعبئوا رئاتهم برائحة زرعهم الزكية وأمشاج من أريج الزمن الجميل وبلسم قيمه المثلى الهائلة. ونحن في طريقنا إلى هذه الملاذات التاريخية استحضرنا إشارات حول جوانب من تاريخ هذه الربوع، والواردة في كتاب البستان الظريف لمؤرخ الدولة العلوية وأحد كبار موظفيها أبو القاسم الزياني. خلال هذه الإشارات أورد هذا المؤلف خبر إحدى المعارك الفاصلة التي انتصر فيها السلطان المولى الرشيد على الدلائيين بموقع بطن الرمان بأرض أي تيمور أوائل سنة 1668. بعد الحسم في هذا الصراع تمت استمالة هذه القبيلة الأطلسية القوية، فانحازت إلى ركاب الدولة العلوية وارتبطت بها في ذلك الزمن المبكر، حتى صارت من أقوى جيوشها التي تعتمد عليها في مواجهة التمرد على سلاطينها الأوائل. ماشي بزاف لكن طغيان هذه القبيلة وما روي عنها من تجاوزات وشغب كانت تحدثه في عموم المجال التدلي بعد وفاة المولى إسماعيل دفع قبائل متضررة من اتحادية أيتمال الكبرى إلى طردهم من أعالي ملوية صوب تادلة خلال حكم السلطان عبد الله بن إسماعيل، ليتم تأديبها للمرة الثانية على جورها في حق الجوار بنقلهم من طرف السلطان محمد بن عبد الله إلى الغرب وإلى أحواز فاس سنة 1765. وتذكر روايات أخرى أن تمادي هذه القبيلة في هذا النهج المسيء إلى مجالها انتهى بكسر شوكتها في الأخير ونزع صفة الجيش عنها بإجلاء السلطان عبد الرحمن بن هشام لآخر فلولها عام 1848 إلى منطقة تحنوت بنواحي مراكش. ولم يتبق منهم حسب ما تتنقله الساكنة البختية الحالية عن أسلافهم غير ساكنة ضئيلة العدد بدوار أيت بوملال وملاذات قليلة أخرى بمثل هذه الكهوف النائية. شوف السي الحسين، هو أنا الجير بين راه كان باش كانت مبنية ملسينو على حسب الماء ومقوسة. هو أنا صح هاي هذه مطفيه ديما مطفيه ديالهم مقوسات. واش الزلمه كثير هذاك الشيء راه غير مكتوب غير شتي هذا دابا هنايا اللي كاينه واحد اللي كاينه واحد القضيه سي الحسين. نعم سي دابا هما فاش طلعوا دابا داروا المطفيه وطلعوا على حسب داكشي كنشوفوا دابا تنعينوا بعينينا، راه دابا داروا الخشب شتي هاو فين داروا العواد هنا ستفومل واللي مشاو حتى لهيه تيضالي وعاد زادوا وحال راه بان لي انا كاين شي شرجم كانت شي شرجم تما ولا شتي لاطراس ديالو وراه خشب من بعد ديال هذا التقنيه كيفاش داروا هادشي ودايرين هاد الحفاري شفتهم باش ما كيطلوا الا كان شي عدو جاي من. هذه هي الطريقه باش كيبنيو اللوح. هانتوما كتشوفوا دابا هذا بحال هذا الغار الطريقه ديال اللوح هذا حيت تيدوزوا واحد العود هنايا وتيشدوه بالحبل وتيدوزوا الاخر الفوق تيشدوه بالحبل هذاك اللوح. هذه هي الطريقه باش تيتبنى اللوح راه عاديه ماشي كهف شاسع واسع الأفق رحب الأرجاء يمتد لأمتار عديدة نحو الداخل، هو الأكبر من كل الغيران التي صادفناها حتى الآن بهذا المجال، يملأ باحة فنائه أرواث الغنم من رجيع الضأن والمعز، وقد رابت الحيطان التي أثمرها الجهد الجهيد لبناتها في ظل قسوة موقع هذا التجويف الهائل وتعقيد تضاريسه. معظم معالم مرافقه اندثرت أو تكاد، لكن ما أثار انتباهنا هو نفق صخري أحدث بسقف هذا الكهف حارت بصدده عقولنا دون التمكن من إدراك سر الوصول إلى إنجازه وبوسائل زمن إنجازه. واحد البنايات هو من الداخل من دازوا ليه ما واش تقبل من الفوق واش هناك دابا راه كاين فيه الحيط ها هو الحيط وكاين العواد اللي تحتهم شفتيهم ها هما العواد اللي تحت
دابا منين دازوا لهاد الحيط هذا حتى دابا شويه ديال الدوره شويه هذاك دابا تيبان هكا. ياك ما جاوه جاو لي من الفوق. ما عرف واش كاين شي ثقب ما الفوق. كاينش وين يدوزو. لا ما كاينش وين يدوزو من هنا كاع. يعني دابا هذا مصوب من الفوق هذا. غالبا. دابا واش ما طيح عليهم شي حاجه هنا. نعرف يمكن وقيلا. العدو. وقيلا لا ما كنظنش. استعانتنا بالتصوير الجوي لالتقاط مشاهد من الأعلى لهذا الكهف أكد لنا فكرة احتمال حفر القاطنين الأيتيموريين لذاك الثقب انطلاقا من أعلى الجبل نفسه. كهوف فارغة صامتة، صمت أمكنة تنتحب في ظل وسوسة الظلام، فخضع تاريخها عن جهل أو عن تعسف للاختزال. بقايا حجارة مرصوصة صامدة، صمود الواعين بالبدايات والحالمين بالفرص التي قد تولد من بعض النهايات، بينما تداعى شقها الآخر حاملاً مع كل لبناته المنهارة قصة شعب عاش هنا عمراً ليس كله ربيعاً، واستقر هنا استقراراً تناوبت عليه الفصول الأربعة. لفحته الخيبات والهفوات خلالها، لكنه استطاع أن يتكيف وتضاريس المكان الوعرة قبل أن يتجمد ذكره في صقيع الوحدة والاغتراب لتتساقط أحلامه اليابسة، وقد تزهر حياته من جديد. وعلى هذا الأمل يبدو أن المكان لم يضره تاريخه المفقود كلية، ولم يفقد سكانه كلهم. فأمام ذهولنا لا تزال بعض الكهوف هنا مسكونة وسط هذه الحقول التي ماتت وحدها دون حشرجة ولا آهات، وجرف القدر أحياءها بأعدادهم في موعد مع القضاء. وقد هيأ ساكنوها أبواباً لمداخلها وأثثوا داخلها ومحيطها بأغراضهم ومرابط دوابهم. استبد بنا الفضول لمعرفة حقيقتهم بالاقتراب من تفاصيل حياتهم ومآويهم هذه، ورغبنا في الاقتراب منهم أكثر، لكنهم امتنعوا عن التصوير. كاين الكتيبه دابا هنا وكيعزبوا هنا، وبحكم انه راه قرابين نيت الواد والماء ديك العين ديالهم مربعين اللي جايه من الفوق من يبوها، كيشربوا من الباب كيشربوا من هذا هما نيتهم. فيا ترى أهم يخفون عن أحيائهم آلامهم، وإذا تواروا في الظلام توجعوا، أم أنهم رغبوا في البقاء منزوين في قلب هذا المجال الصعب بعيداً عن مواجع التاريخ في سلم وأمن وأمان ولا غير؟ غادي نشوفوا السي الحسين هنايا شي اثار هنايا ديال شي بنايات. هاد البلاصه هادي كامل من وسير حتى الليل كلها عامره غير بهاد البنايات. تبدو مساحات بعض هذه السفوح في عين زائريها أرضاً مقفاراً بلا آثار وبلا معالم مكشوفة للعيان. مدينه اثريه ديال اي تيمور. اثار زعما قديم هادشي. هادي
هذا الحجب يزيد أكثر من غموض التاريخ المبهم لهذه المناطق، كما يزيد من صعوبة كشف حقيقة الاستيطان البشري القديم فوقها. ينضاف إلى ندرة هذه المعالم وقلة تجليها التنقيب الأركيولوجي المنعدم أو شبه المنعدم، ثم فقر النصوص التاريخية حولها وخواؤها الحائل دون إمكانية استنتاج أي شيء مأمول منها سوى ما يدل على بعض الأسماء الجغرافية والأماكنية التي تضمها. اجي نشوف الشجره دابا ناضت نايضه في وسط الحيط اللي مبني. شتي نايضه في وسط الحيط اللي مبني في وسط هاد السور. كبيره هذه الشجره، شتيها كبيره بزاف. قديم بزاف. هذا قديم بزاف، قديم بزاف هذا. يرجع اختفاء وخفوت هذه المعالم إلى قدم بنيانها وشحوبه الناتج عن تعاقب الفصول الطوال عليها، ما يجعل تبيانها أحياناً من الصعوبة بمكان. بعض هذه الآثار مقعر الهيئة، محفور في شكل مطامير تستجيب لحاجة ساكنة زمان تشييدها، مما يستلزم معها الانتباه واليقظة مخافة الوقوع في حفرة من حفرها الموزعة بهذه الأرجاء. كاين الدنيا دي كامله عامره بالصور، الاخر اللي راه البلاصه كامله. وهنا كاين متمورات هنايا، هما هادو متمورات عامره غير بهم. وحده شتي. لا هذه دابا راه يلحوا فيها هذا العود باش ما يطيحوش فيها البهيم. دابا تيخافوا السراح يطيحوا لهم البهيم هنا يموتوا لهم. وي هاي تيسدوهم. هذه المطمورات التي يطلق على مكانها اسم المرس في الاصطلاح الأمازيغي شيدها الإيموريون غير بعيد عن الكهوف قصد خزن مؤنهم ولحفظها من إتلاف الحشرات ومن السطو البشري على حد سواء. إنها وسيلة مبتدعة بالاقتباس للحفاظ على جودة وسلامة حنطتهم وشعيرهم من الفساد، اعتماداً على رطوبة الأرض وحرارتها الملائمة للتخزين، وهي بذلك تعتبر مؤسسات اقتصادية منتمية إلى الماضي، لكن فعاليتها ووظيفتها ظلت مستمرة حتى عهد قريب، وقد تصلح أيضاً ملاذات للاحتماء من الغارات وهجمات العدو. لكن هذه الحفر في الغالب تبقى مظهراً من مظاهر الاستقرار كوسائل تخزين وتوفير أزغارية تقابلها حصون إيغودار في أعالي الجبال، وكلها تسند الاستقرار وتعززه فوق كلتا الوحدتين التضاريسيتين. أنا دابا هاد المطمورات هذه راه هذه دابا راه الفم ديالها تيكون صغير ياك، ومن الداخل غادي تتوسع بحال الطريقه ديال الطرومبيل بحال هكا، فهمتي؟ بحال الشكل ديال القله، فوالا بحال الشكل ديال القله، بحال الشكل ديال القله. شحال بزاف هادشي. دابا هنا واقيلا واش كانوا تيخزنوا الناس كثار، الناس اللي كانوا ساكنين هنا كانوا كثار بزاف. هادشي حاجه شوف هادي وي الكثافه الناس اللي كانوا اش تيخزنوا القمح والشعير ولا شنو كيخزنوا هنا هادشي في الصحراء واحد البلاصه سميتها تلمزون. تلمزون كاينه حدا طنطن، حتى هما عندهم بحال هادو بحال الشكل نيت. تلمزون شنو هي ديال طومزين. مزين هي كيفاش زعما هو الشعير مزين. مزين وي كانوا كيديروا فيهم الشعير التبن، يعني كيخزنوا فيهم. وهادو دابا راه باين بان راه الانسان اللي حفرهم، ماشي زعما نقولوا عوامل الطبيعه. هادو معروفين، هادو محفورين دابا على ود الخزين. هادو باينين معروفين. هادي دابا راه شحال من واحد عمرك حسبتيهم؟ لا ما حسبناهمش، عمرنا حسبناهم. هادو كاع مسدوده. تقريبا شحال يقدر يكون تقريبا ديال الغرف؟ تقريبا يكون واحد
تكون 2 متر. واحد 3 كاينش 2 متر هنا، راه اكثر من 2 متر. شوف راه عمرهم طلعوا باش يدخلوا لهم. هي وريني انت علاش هي على حسب الجداد باش يديروا. هذه مبنيه بالجنة. شاهد شوف هنا هذه هذه دابا دوروا لها الحجر شتيها. دابا رونفورساو لها نفرسوا لها يمكن كانت تحاول من الجناب وفي صاله واحده كامل، وفي صاله واحده. الاخرى هنا شتيها هذه هي خباتها كاع الشجره هذه. هذا ما طفاش شجره كاع الروبه، طفات الروبه لا الكرات هذه يعني منين كثارين هنا دونك راه كان بنان كثير هنا بزاف. باقي بالنظر إلى موقع أم البخت على ممر القوافل التجارية والحملات العسكرية، يمكن اعتبار هذه المطامير مستودعات تحت أرضية للتبادل التجاري ولتزويد أسواق المنطقة، وربما أيضاً لإبعاد مواد عيشهم عن المهاجمين بتخزينها تحت هذه الجبال الوعرة. ولا بد من منح هذه المواقع فرصتها في البوح الأركيولوجي لكشف ما أمكن من ماضي الإنسان البختي بهذا المجال. كما يجب التفكير بشكل جدي في إنشاء مشاريع أثرية ملائمة بهذه المناطق، خاصة أنها ومناطق أطلسية أخرى بحاجة إلى بذل الجهد لفهم الأطوار التاريخية المفقودة أو المبهمة ومختلف المراحل التي تهم العصور القديمة لهذا الفضاء من الأطلس المتوسطي الهام. ولن يتأتى هذا ما لم يتم تجاوز هذا العائق من انعدام التنقيب الأركيولوجي الواقف حجر عثرة أمام كل الباحثين. هذه بحال شي دار هذه السيرة ديالك. هذه راه بنايه قديمه دابا هذه. او دابا البنايه حدا المطمورات. قريب للمطمورات. عند المطمورات نيت. شوف هي ديال اش؟ هذه الصورة هنا. هذا شوف. شات الصورة هذا؟ شتيها بلاتي بابا؟ شفت؟ شتي الصورة هذه ولكن بحال هذا. بحال دايره وي. وهاد الصورة هذا راه رقيق على هذا، صغير على هذا. هذا عريض ماشي إشكال. هذا دايرينو هكا حيت موالي الحمله على سبيل الحمله. وداكشي باش معروض دايرينو باش الجراف ديال التربه وكذا سميتو داكشي شوف معرضين هو وي. وراه تيبان نيت بينا وراه قدام. هو هادشي هذا راه ديالو قدام. قدام. وراه ما كاينش دابا غير هاد البنايه هادي، هنا راه الاخرى كاينه فوق لهيه. كانوا كاع البلاصه هادي كامله عمرها البنايات. لقد تعلم هذا المجال كيف يدفن ماضيه ذاك، ولم يصنع من ماضيه تمثالا يقبع قبالته ليظل قلبه مجروحا على الدوام. وإن كان لابد للباحثين والأركيولوجيين من استنطاق المزيد من معالم التراث المعماري والعمراني والثقافي لهذا المجال، فلأن استجلاء المزيد حول هوية سكانه قد يعين على فهمه أكثر، ثم الإيمان به كمجال راق رقراق يستحق من ساكنته شكر جود ما فاض به عليها ووشح جبينه من فيض نوره الوهاج، كما يستحق من كل زائر له أن ينحني أمامه عرفانا لعمقه وسحره.
الجنوب.